السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ اليوم معكم فيديو جديد. انا دابا في المغرب، راه نخليكم مع الفيديوهات تشوفوا المراحل السفر اللي سافرت انا وملاك. عرفتي تعذبنا وتمحنا، ولكن الحمد لله في من بعد كل محنة وعذاب كيكون راحة البال. بعدا اللي قال لك اللي بغى العسل يصبر على قرص النحل. دابا هذه اختي ايه، ها هي ايه فرين مات، ها هي كتشبه ليا، كتشبه ليا، كتحسمي، كنحشم. اجي نقطع عليك ودنك. نخليكم مع الفيديو وتفرجوا فيه، وما تنساوش like و abonner، abonner bonner bonner. خواتاتي كيضحكوا، تبانوا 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 خايفين، كلشي حشمان، انا اللي وجهي مقصدر. يلا نخليكم مع الفيديو. المهم حنا دابا غاديين، دابا في طريق المطار فرانكفورت. غادا انا وراجلي وعكوزتي ومالك غنمشيو نوصلونا، ايوا ديك الساعة غادي نحطو ال bagages وكلشي. Das Problem, dass man هانتوما كتشوفوا مالك الباسله، هاي Essen, Essen. Nein, nein. Komm. Komm. Geh zu Papa. Was? Hier. Malek, guck mal. هاي مالك مسكينة، ديك كنعسات جاب الله. حنايا ما جلس حدانا حتى واحد، جلس غير انا وياها، ثلاثة البلايص بوحدنا. هي نعسات، عرفتي فرشت ليها، نعسات ارتاحت. هنايا والله الا عندنا الزهر، عرفتي. وانا كان جاني العيا، كنت بغيت غير نتكا، وانا ما نقدرش نخلي مالك وحدها ناعسه، تقدر تطيح ولا شي حاجة. بقيت فايقه، والله الا ما قدرتش نعس كاع. هاي ناعسه باقا ناعسه مسكينه. كتطلع لي هيطو. المهم جا شي واحد من العائلة وجا جابنا من المطار. حنا غادي دابا في طريق الرباط، غابه يا غابه. دابا حنايا راه في كازا، راه جات اختي، جوج خواتاتي وجاو عاونونا وكلشي. حنا غادي دابا للدار، غادي نستراحو. عرفتي عييت والله تعييت، واني الجو زوين في المغرب. هاي مالك مسكينه، عرفتي عي جات فاقت. Was ist وهانتوما passiert? كتشوفوا Die ist freiwillig hingegangen. عرفتي بقات غير كتشوف مع دابا ما كتعرفش. المهم دار مزيان، دابا تتقلب معاهم مزيان. اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ واخيرا اخيرا وصلت. انا دابا في الدار. خواتي كيضحكوا عليا. جانا غريب. جاتني جيتو مغاربة. قلت لكم عرفتي صوري ماشي القرن هذا نهبطو. تصوروا. شكرا حبيبه. تصوروا، عرفتي عذبتني ملاك. عذباتني مسكينه وهي تعذبات. عرفتي مع طلعنا في الطيارة هذيك ودنيها عرفتي تقالوا عليها وبقات كتبكي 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 كتبكي. وانا تا انا ملي بغينا نهبطوا طلعوا واحد شوية عرفتي وضروني ودنيا مع واحد العام ما طرت، ما نعاودش ليكم. ايوا دابا مزيان الحمد لله، دابا تاقلمنا مع الجو. وخا شوية مرت جاني الرواح والكحبه، ولكن ماشي مشكل، كلشي كيدوز كلشي كيفوت. المهم شفنا الحباب، شفنا الصحاب، شفنا كلشي. ودابا ما غاديش نبقاو بزاف انا وملاك، ولكن quand même بعدا. ما تقوليش quand même. علاش ما تقولش لا quand même؟ لا quand même. quand même. قال لك اسيدي خواتاتي، قال لي بعدي من الفرنسي الفرنسي بقاي في الالمانيه. قال لي فرنسي راه كتاكل الدق ملي كتكوني كتهضري. ها هي مالك دابا، هانتوما راه هي جالسة مع ايه. ايه. درتي هكا؟ لا هكا دورت هكا حيت زعما نصورك. شنو بغيتي نصورك؟ ما نصورك ماشي مشكل. لا ال vlog واعر هذا ماشي مسحي. علاش نمسحو؟ حنا ما فيناش الزواق، حنا ما فيناش الزواق. عادي جدا. انا ملي كنجي المغرب كنبقى نضحك، تقولي الجو فيه. المهم جات سافرة على غفلة، ما كنتش غادي نجي. كنت باغا نجي ولكن ما كنتش معوله 100%. لكن الراجل قال لي سيري هبطي، دار لي خاطري، قال لي ضربت تماره في الدار، الصباغه صباغ مني صباغ مني كلشي، électricien، mécanique، كلشي، soudeur. هاتي ضربت التماره وقال لي سيري هبطي للمغرب. صافي انا هبطت، وصلني هو وامو ومشينا. عرفتي واحد الفاليزه كان فيها 5 كيلو زايده، 5 كيلو. جاب الله واحد تونسية تماك مسكينه، هي اللي عاونتني وقالت لي صافي ماشي مشكل، والله الا مزيانه صافي. ولكن تعذبت مع مالك هاد الخطرة هادي. فاش كانت صغيرة 3 شهور ما كانتش كتعيق بهداك الشيء ديال الضغط وهداك سميتو، عرفتي غنقول لك عي الله والطياره غطلع كتغوت كتغوت كلشي. قال لي غير خليها باقا صغيرة وهي هذا باقا يعني زعما در هذاك الضغط ديال الطيارة. ها هي ها هي اشنو تك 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 نتفيني، يلا ضربيني، الرضا الرضا، شعككتيني شعككتيني شعكك. ايوا مالك ورح فرحانة. ها هي مالك مح كسر كسر كسر، يلا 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 تجي تكوني youtubers. و youtuber زينين. صافي صافي انا تقول كلمه. صافي. نخليكم حتى بعدا حتى يكون شي فيديو جديد ان شاء الله ونشارككم معايا.